السلام عليكم أحبائي، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب. اليوم إن شاء الله أحبائي الأعزاء أنا راح نعزيكم عن تشيز كيك سهل إن شاء الله يا رب تعجبكم هذه الوصفة. عندي لو جاتو اللي موالفين واسوا بيان سور في التشيز كيك ما يتبدلش. لو جاتو بيان سور اللي عندكم لا مارك اللي حبيتو واسوها نخلطوه مع لو بور. انا وجبت لي شويه دوك نعاود ندوبو. عندي هنايا لاباري اتشيز، نقولوا لاباري اتشيز دو تيسي الفرomage. الوغ عندي هنا كاس حليب، كاس شونسيي. لازم بيان سور الكاس تاعنا يكون بارد، il faut qu'il soit froid. J'ai un verre de lait froid et un verre de chantilly en poudre. وسي هنايا نص كاس تاع سكر غلاس اللي حيتخلط ان شاء الله مع الفرomage. un demi verre de sucre glace. هنا جي 2 boîtes de régime. فوالا اللي حاب تستبدل، اللي حاب تستبدل شونجي لو فرomage اللي تقدر، يعني كل وحده حسب الرغبه ولا حسب مقدورها. راني نقول حسب رغبتكم حسب مقدورها. اللي تحب تبدل هدايا تجيب فيلادلفيا والماسكاربون هذيك تولي ليها. ونزلت لكم 3 فرomage هكذايا دو فاش كيري. احبائي انا هاد الوصفه سهلتها ان شاء الله تعجبكم. ويلا نبداو في طريقه التحضير. بسم الله. الوغ الحاجه الاولى هنايا توجور نبدا بهدايا. بسم الله. كاس حليب تاعي قلت لكم بارد، فوالا، مع الكاس تاعي تاع لابور دو شونسيي. هنا كيما راكم تشوفوا لازم نخلطها مليح حتى تولي اون كريم موسوز باش نخلطو مع لي فرomage تاعنا. الوغ هنايا ناخذ لو روبو. انا هنايا عندي من قلت 15 حتى 25 حبه، باسكو هنا لو مول تاعي يعني كبير شويه. الوغ ناخذ بسم الله نسيهم كامل هكذايا. هذا تحب تجيب نوع واحد اخر بيان سور من الجاتو كون فولي توجور نقولها لكم. انا برك نحط الوصفه وانتما في لا ديكوراسيون كلشي كل وحده تقدر حسب مقدورها واش تحب دير. انا نرحي شويه كاع هانتوما. قلت انا درت حتى 20 حبه. فوالا دابا نرحيه. انا باش نحيه تشوفوا كيفاش جاني. فوالا شوفوا كيفاش جا. دوك هذا جو لو تاسي دون لو مول. انا حنايا بعد ما نحيت هدايا بيان سور هنا حينا مليح. بسم الله نحطو ديريكتومون هنا. avec la cuillère, le dos de la cuillère. شوفوا كيفاش يصير. شوفوا انا المول ديالي كبير، راكم تشوفوا كيفاش راهو المول ديالي. جوست هكذا نزربوه هكذايا جو في ايباربيي. هنا مش بغيت نقول لكم ان المول ديالي هنا كبير، خدالي كاع لو باكي، درت كاع لو باكي. جوست نتوما ولا حبيتو عندكم ان بتي مول ولا ان مولا كيك اللي عندها ان مولا كيك هنايا ما تواسيش كاع هذاك لو باكي، تقدر دير حتى ل 10 15 حبه. انا واسيت كاع. راكم تشوفوا كيفاش جاني غير هكذا برك. فوالا نقلبو نصبنو كامل. جو لي تاس ميم تقدروا ديروا avec un verre bien étassé. j'étasse bien. اللي دير 10 حبات دير 4. نقولوا نعاود 4 تاع لا ميزور هذه. انا ان باكي خدالي نص كاس كامل. لا فوالا شوفوا كيفاش الشباب صبنوا كاع هكذايا.
faut bien étasser باش يحبط لنا. فوالا انا وزيتو كاع هكذا. دونك هدايا كاسكو جو في فير نحطو كونجيلاسيون شويه. فوالا هادي قلنا لا بروميير ايتاب دو تشيز كيك. فوالا هنا باش تشوفوا كيفاش جانا ما شاء الله. شوف دونك هذا جو لو كونجلي ان بتي بو نكملوا لابارياتيز. الوغ دونك ان شاء الله نحضروا لابارياتيز. بسم الله. قلت لو فرomاج كيما تحبوا تواسو. انا حبيت نسهل الطريقه هاديه باسكو فرانشمون لو كاين دي فامي لي ما ينجموش ولا الوغ هادي اسهل طريقه. هذا بالنسبه تاع شير. اسمع انا اخترت الطريقه السهله. هنا الزيت الثانيه. نتوما حسب لو مول تاعكم وينكم ميزانكم. عندكم مول صغير ديروا وحده حتى لزوج، ولا عندها مول كيما هكذايا انا نزيد. فوالا انا نخلط هذا مع لو سكر غلاس. فوالا هكذايا هنا بوغ لو زاغون كيما حبيتو. كل واحد واش يحب يدير كوم اروم. هنا فاني شوكولا كون فولي. انا دوك نقولكم واش نسي كوم اروم. انا ناخذ هاد لاغوم شوكولا جوست ان بتي بو. فوالا اروم هايل vous le trouvez bien sûr sur le marché. هنا نخلط دوك هذا كاع. je vais tout mélanger. بسم الله. juste غير بالعقل هكذا. on va pas salir le plan du travail. خلطوا مليح. حبت بالباتور دير بالباتور كون فو فولي. توجور نقولكم نعاود سي فو بلي حساب لو مول اللي عندها كبير بزاف. شفتوا شحال ديال الغراماج تاع الزبده كيما ديالي. لو مول كيما هذا قلت نخديت كاع لو باكي ودرت نص كاس تاع الزيت. لي تاخد ان بتي مول نص الكميه دير 4 بليتو باش يزيد سمحولي زبده لو بور. هنا راني خلطت كلشي. دوك انا نخليها شويه ونخلطها مع لا شونسيي. وهنايا اللي حابه ندير لي بيبيت تاع لو غاتو نواسيهم شويه هنايا. فوالا انا زدت رحيت شويه لو غاتو نديرو هنا يعطينا ان تري بون غو. ما رحيتوش مليح جوست ان بتي بو يعطينا هذيك النكهه هذيك سيرتو مع لاغوم شوكولا. يزيد في البنه. هكذا ميم كون مونج نحسوا لا كونسيونس هذيك تاع لا كريم. فوالا اللي تحب دير لي بيبي اللي تحب دير الشوكولا سكون فولي. فوالا انا نخلي هادو هكذايا. نجيب لا شونتي نخلطها انصامبل. فوالا راكم تشوفوا كيفاش راهو بارد هدايا. هاد لا شونتي ديالي هادي درت لها ان غوم دو شوكولا. دوك هاد الخليط هذا نعاود نرجعوا له يدور 1 مينوت برك ونشوفوه في لو مول تاعنا كي نحطوه. الوغ فوالا لا كريم تاعي كما راكم تشوفوا راهي واجده. نوريها لكم. فوالا طلعتها مليح كيفاش ولات ما شاء الله. دوك هنايا بيان سور توجور شوفوا يدينا هذا ما طلعليش دونك سلاسي بسلي. بسم الله نحط ما كريم. هنا بسم الله je vais l'étaler.
نحطها دابور كامل هنايا، نعملها كامل. فوالا بون نحطها كامل دابور ونولي لكم. فوالا بسم الله. توجور نقول لكم لا كريم كي نواسوها توجور من الوسط وميليو نبداو ندوروها هكذايا. فوالا انايا هنا بعد ما كملت كاع صقمت له الوجه تاعو كيما راكم تشوفوا لازم تمسوه مليح بهديه لا سباتول هديه هاكي بلو كود سي سبيسيال لي بوتيت كي نحبوا نخدموا هذا نصقموهم مليح هكذايا. فوالا وتنحوا بيان سور لو سوربلو هذاك. الوغ هنايا واش حبيت نقول لكم دوك انا هنايا نحطوه او فريغو نحطوه ساعه ساعتين لازم تجيب لنا مليح لا كريم هاديه باش اون بو لو ديكوري. فوالا هنايا on va préparer un coulis de fraises باش نوسيوه هنا لا ديكوراسيون. هنايا انا خديت من 8 حتى 10 حبيبات تاع لا فريز راهم تشوفوها كبار. بعد نقول توجور نغسلوها مليح نقعوها في الماء بيان سور باش تكون هكذا. هنا عندي انايا 3 معارف كبار 4 معارف كبار تاع سكر غلاس. هنا لو سيترون دي غوت دو سيترون لازم يكون عندي هنا لا موتي تاع سيترون. انا برك حبيت ندير هذا سي فاكولتاتيف حبيت نزيد لاروم دو فريز باش يعطينا ان غو بنا. كيما راكم تشوفوا انا لو تشيز كيك تاعي عملته بطريقه سهله اني با جيليفيي سيتادير كو سون جيلاتين يمكن ما فيه لا بيض لا جيلاتين تري تري سامبل. الوغ هنا واش حنحط هاديه مع لو سكر نخلطهم كامل يجي ميكسي هنايا بالبلاندر واش عندكم فو ميكسي نخلطوا كلشي. فوالا فوالا هنا دوكا ناخذ هادي بسم الله نحط هذاك لو سكر غلاس هنايا. فوالا انا قلت لكم ديجا لو سكر غلاس دوك يعاود يشرب. نزيد نحط بيان سور جوست ان بتي بو هكذا ça va nous donner un très bon goût. نعاود تشوفوا فوالا توجور كل ما نواسو لي فروي ولا حاجه توجور لازم يكون عندنا لو سيترون لازم لو سيترون. فوالا الوغ هكذايا نحطو هنايا جو في لو ميكسي بيان بور افوار ان بون كولي هنايا ونشوفوه بعد ان شاء الله بور لا ديكوراسيون. الوغ هنا لو كولي تاعي كيما راكم تشوفوا انا بيان سور هذا صفيتوه بسم الله بيان سور كامل هدايا درت لكم حاجه فاسيل. ونوزو كاع هكذايا نمشوه. فوالا فوالا نمشوه كامل. Voilà. Et maintenant, je termine ma décoration avec la fraise et la chantilly. احبائي هاي لحقنا الى نهايه الفيديو. فوالا لا تارت تاعنا ولو تشيز كيك راهو هنا واجد معكم. ان شاء الله تكونوا عجبتكم وسجلوا ان شاء الله كل وصفه هاي عندكم ايتاب باغ ايتاب ونقول لكم الى وصفات اخرى ان شاء الله. سلام.